السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اموركم جيدة على ما يرام. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم غادي نوجدوا البنات واحد الصلصه اللي رائعة بزاف، اللي غزاله بزاف الصراحة البنات، كتجي بنينه ولذيذه فاش ما درتوها، خصوصا في الدجاج محمرة البنات، راه كتعطي واحد الدغميره ما نعاودش لكم البنات. جربوها وردوا عليا، يعني ديروها في الدجاج، في اللحم، مع الخضرة، في الطاجين، في البيض ومطيشه، يعني فاش ما بغيتو كتستعملوها، وصراحة كتجي زوينة بزاف البنات. بالنسبة للمكونات البنات، كان بعض المرات كنبقاو نقطعوا الربيع، كل مرة خصنا فين ما نطيبوا نقطعوا الربيع، نقطعوا الثومه. هنا انا سهلتها عليكم. عندي هنايا البنات 7 الفصوص ديال الثومه، تقدروا ديروا غير 3، ديروا 6. هنا انا الربيع شديته وقطعته ودرت الثومه في ال Moulinex، وغادي نضيف الربيع اللي مقطع حتى هو. بالنسبة لهاد الصلصه البنات زوينة وكتصبر لينا واحد الاسبوع، يعني سيمانه كنطيبوا بها. تقدروا ديروا نتوما القياس اللي بغيتو على حسب نتوما. الربيع الا ما بغيتوش هكا يبقى يخسر، راه كتصبر البنات في الثلاجة، غير في الثلاجة ماشي في الفريغو. هنا البنات انا غادي نضيف كاس ديال الزيت صغير، ماشي كاس كبير، على حسب الكمية اللي غتستعملوا. كنتو غديروا واحد الكمية كبيرة غادي نضيفوا كاس كبير ديال الزيت، كنتو غتضيفوا واحد الكمية اللي صغيرة غادي نضيفوا غير كاس صغير. هنا انا خديت معلقه صغيرة ديال الملحة و7 الفصوص ديال الثومه والربيع، يعني ماشي كتير بزاف، القزبر ومعدنوس قطعتهم وضفتهم على ديك الثومه، ضفت عليهم الزيت، ضفت عليهم معلقه صغيرة ديال الملحة. ودابا غادي نطحن كلشي. دابا غادي ندير الكاس في ال Moulinex وغادي نطحن. يعني البنات سهلة بزاف وكتجي لذيذة، غير جربوها البنات وما كتخسرش، راه كتبقى اسبوع، يعني مده ديال سيمانه في الثلاجة وكطيبوا بها اللي بغيتوه البنات. انا صراحة ما كتديش ليا سيمانه لان كنطيب بزاف، كنطيب بها، يعني كنطيب بها بزاف، كنستعملها بزاف، داكشي علاش راه ما كتديش ليا سيمانه. كنعاود نصايبها، يعني في الوسط ديال السيمانة كنعاود نصايبها، فاش كتسالي كنعاود نصايبها. نتوما البنات انا راني طحنت كما كتشوفوا، كنطحن وكنعاود نهبط هذاك الربيع بال spatule باش يهود ليا لتحت ويتطحن هو والثومه، يعني كاع هذاك الربيع اللي كيطلع ليا الفوق كنعاود نهبطو باش يهبط ويتطحن ليا مع الزيت مزيان حتى تولي صلصه. نتوما كتشوفوا البنات حتى تولي ليا صلصه، هذاك الصلصه تولي يعني بحال جارية شوية. هنا راه باقي البنات انا راه كنهبط هذاك الربيع وهذيك الثومه باش يطحن ليا كلشي. صراحة البنات راه كتجي ساهله وما يعني راه ما فيهاش شي تماره ولا شي حاجة، وكتسهل عليكم. في كل مرة كنقطعوا الربيع نقطعوا الثومه، يعني كل مرة بغينا نطيبوا كنقطعوا الربيع نقطعوا الثومه، هكا كتجينا صراحة ساهله وعملية، يعني في نفس الوقت. يعني كل مرة كنهزوها ونستعملوها، يعني كل مرة كنهزو الصلصه وكنديروها direct، يعني في المعلقة، فبالمعلقه direct في الماكلة في الطياب. وحاجه واحدة اخرى، فاش كنبغيو نستعملوها البنات ضروري خاصنا نحركوا القرعة، لان الزيت راه كتصفى. نحركوا القرعة غير بالمعلقه ولا هكا نحركوها بيدنا صافي ونستعملوها. غديروا القياس اللي بغيتو. انا كنستعمل الصراحة البنات معلقه كبيرة، معلقه كبيرة عامرة وصافي، كتجي صراحة زوينة بزاف. وكما قلت لكم عملية، يعني ما فيهاش تماره وكتسهل عليا الصراحة البنات الطياب وهذا، يعني نبقى نقطع ونبقى نحك في الثومه، يعني هكا كتبقى خضرة كما شفتوا معايا، كتبقى في لونها، يعني ما كيتبدل لا لون ديال الربيع لا والو، كتبقى هي هذيك وزوينه بزاف ولذيذه. كما قلت لكم جربوها للدجاج محمر، جربوها اللحم هكا بوحدو، جربوها الطاجين، المرقه بالخضره. صراحة انا في كل شيء كنستعملها، في البيض ومطيشه، يعني اي حاجة، في الزعلوك، اي حاجة درتها كنهز معلقه وكنديرها نخلط. صافي البنات ونطيب. كنتمنى البنات تجربوا هاد الصلصه هادي وتردوا عليا في التعاليق ديالكم الى عجبتكم، وما تبخلوش عليا من les likes ديالكم، وما تنساوش البنات تبارطاجيو الفيديو مع الصديقات ديالكم باش الكل يستافد. راه صراحة كتستحق التجربة، صلصه اللي غزاله وكتستحق التجربة البنات. كما شفتوا البنات انا راه هنايا كنحاول نخوي كلشي لان الزيت راه طلعات مع هذيك الربيع والثومه، طلعات ليا الفوق. كنحاول نخوي كلشي. انا هنا بنات راه ما حبستش الفيديو باش تشوفوا يعني المراحل كاملة اللي انا استعملت، ما حبستوش، خليته خدام باش تشوفوا كلشي. هاهي البنات الصلصه ديالي واجدة كما شفتوا. كتشوفوا البنات كيفاش اللون ديالها خضر، كتبقى بحال هكا في هذا اللون، ما كيتبدلش ليها اللون ديالها، كتبقى رائعة وبنينه صراحة البنات، بنينه كما قلت لكم. توجدوا بها اللي بغيتو، ونتمنى البنات يكون عجبكم هذا la vidéo هذا، وما تنساوش البنات الاشتراك في القناة و partage الفيديو باش الكل يستافد. إلى اللقاء.